ازيكم؟ النهارده بقى هنتكلم عن البيج بوس، الباشا الكبير، الكلاينت اللي كل حاجة اتكلمنا عنها المرات اللي فاتت اتعملت عشان خاطره. بس قبل ما فكرك يروح لبعيد، للأسف انت مش الكلاينت، انت المستخدم او اليوزر اللي بتستخدم الكلاينت عشان تقدر توصل لكل اللي انت عايزه على الانترنت. حد هيقول لي يا عم انت لخبطتنا، اما الكلاينت ده يطلع ايه؟ الكلاينت زيه زي السيرفر، هو في الاخر عبارة عن برنامج بيتواصل مع السيرفر عن طريق الانترنت. لو عايز تعرف اكتر عن الانترنت والسيرفر ممكن تبص على الفيديوهات اللي فاتت اللي هيظهر اللينك بتاعها في مكان ما على الشاشة هنا. اشهر مثال للكلاينت هو المتصفح او البراوزر، زي الكروم، السفاري، الفايرفوكس، الانترنت اكسبلورر اللي دلوقتي بقى اسمه ايدج. بالمناسبة لو لسه بتستخدم الانترنت اكسبلورر 11 او اي حاجة قبليه فاحنا هنا لينا وقفة. يعني الدنيا بتتقدم والحياة بتتغير، ولانكم كنت عكس كسل مش عايزين حتى تعملوا ابديت. بجد ومن غير هزار، بطل تستخدم الانترنت اكسبلورر 11، مش عشانك، عشان اهلك واصحابك وبلدك والويب ديفلوبرز الغلابه اللي بيقعدوا يشتغلوا ليل نهار عشان يقدروا يخلوا مواقعهم تشتغل على الانترنت اكسبلورر 11. مثال تاني للكلاينت برامج زي الفيسبوك وتويتر والانستجرام والتيك توك. من الاخر اي برنامج على موبايلك ما يشتغلش من غير باقة. اذا الكلاينت هو برنامج بيتواصل مع السيرفر عن طريق الانترنت. طب التواصل ده بيتم ازاي؟ هل في لغة مخصوص ما بينهم؟ الحقيقة هي مش لغة، هي بروتوكولات. زي ما تقول كده في ناس قعدوا مع بعض زمان وتفتق ذهنهم، لا بلاش تفتق دي، وقرروا او اتفقوا ان هم هيحطوا بروتوكول معين عشان يسهل التواصل ما بين الكلاينت والسيرفر، او السيرفر وكلاينتس مختلفين. واشهر بروتوكول هو ال HTTP او الهايبر تكست ترانسفير بروتوكول. وده اللي بنشوفه على البراوزر فوق كده في المستطيل الكبير دوت. لما تيجي تكتب اسم الموقع او لما بتدوس على اسم الموقع في المستطيل دوت بتلاقي كلمة HTTP، وساعات بتبقى HTTPS وبعد كده اسم الموقع. طب البتاع ده بيشتغل ازاي؟ شوف يا سيدي، لما الكلاينت يحب يبعت يجيب داتا من على السيرفر بيبعت طلب، طلب كده زي اللي بنقدمه في المصالح الحكوميه. ولما الطلب يوصل السيرفر بيعمل له حاجه اسمها بروسيسنج وبعد كده يبعت الرد. بس الحمد لله السيرفر ما عندوش مدام سعاد تاشر على الطلب ده، والا كان هياخد وقت طويل جدا. الحقيقه العمليه بتاعت ان الكلاينت يبعت الطلب وبعد كده يجي له الرد بتاخد اجزاء من الثانيه، ودي بتعتمد على قوه السيرفر وسرعته وحجم الضغط اللي عليه، وكمان بتعتمد على سرعة الانترنت اللي انت شغال بيها. طيب الطلب ده اسمه ريكوست والرد اسمه ريسبونس، والاتنين دول فيهم حاجتين مهمين قوي، هيدر وبادي. هيدر يعني راس، وبادي يعني محتوى. الهيدر ده مسؤول عن حاجات كتير بس هنتكلم عن كام حاجة كده مهمة فيهم. اول حاجة اسمها التعارف اللي بين الكلاينت والسيرفر. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني لما مثلا تخش على الحساب بتاعك في اي موقع لازم السيرفر يتأكد ان انت فعلا الشخص اللي المفروض يخش على الحساب ده، مش اي شخص تاني. طب وده بيتم عن طريق ايه؟ الريكوست بيبقى فيه حاجة اسمها security token او مفتاح تعريف لليوزر دوت، يقدر بيه السيرفر يتعرف على الاكونت بتاعه. حاجة كمان مهمة في الهيدر هي ال HTTP verb او الفعل بتاع ال HTTP. يعني ايه الكلام دوت؟ ال HTTP verb ده بيحدد نوع المعاملة اللي هتتم ما بين الكلاينت والسيرفر. يعني لما الكلاينت بيكون عايز حاجة بيانات مثلا من السيرفر بيبعت له HTTP verb اسمه get، ياخد يعني ولا مؤاخذة. ولما يكون الكلاينت عايز يبعت حاجة للسيرفر بيانات برضو او اي حاجة بيبعت له HTTP verb اسمه post، يعني خد برضو ولا مؤاخذة. البادي بقى بتاع الريكوست ممكن يشيل اي حاجة، ممكن يشيل كلام، صور، فيديوهات، بيانات مختلفة، داتا متشفرة، اي حاجة بوجهها. طيب مثال سريع لعملية البوست والجيت ديت ممكن ناخدها من الفيسبوك. لما اول ما تخش على الفيسبوك بتاعك بتشوف بوستات الناس اللي انت متابعهم، الجروبس، البيجز، بتظهر لك كده في التايم لاين. فعشان تقدر تشوف الحاجات ديت الكلاينت بيقعد يبعت للسيرفر HTTP verb اللي هو get فيجي لك ايه البوستات بالترتيب ده. طيب لما تحب انت بقى تكتب بقى احد بوستاتك الخزعبليه اللوزعيه بتعمل ايه؟
بتدوس فوق كده في المستطيل اللي فوق دوت، وتروح ايه تبتدي تحط بقى الكلام والصور والفيديوهات وسلطاتك وبابا غنوجك، وبعد كده بتدوس على الزرار الازرق الجميل ده اللي مكتوب عليه ايه، بوست. فيقوم الكلاينت يبعت الداتا دي كلها للسيرفر، السيرفر يحفظها، وبعد كده تقدر انت او متابعينك او الناس اللي بتشوف بوستاتك يعني تشوف البوستات ديت في التايم لاين بتاعها. يبقى باختصار، عايزين حاجة يبقى هنستخدم جيت، عايزين نبعت حاجة يبقى هنستخدم بوست. طبعا في HTTP verbs تانية بس دي هنبقى نتكلم عليها بعدين في وقتها. طيب ازاي الكلام ده كله بيتعمل؟ يعني ازاي نقدر نتحكم في السيرفر او نبرمج السيرفر ان هو يبعت لنا البيانات اللي احنا عايزينها في الوقت اللي احنا عايزينه، او ان احنا نبعت له بيانات هو يحفظها برضو في الوقت اللي احنا عايزينه؟ وازاي كمان نقدر نبرمج الكلاينت ان هو يظهر لنا المعلومات ديت بشكل احنا نفهمه او المستخدم يقدر يستخدمه بسهولة؟ العمليتين دول، ان انت السيرفر يجيب البيانات او يحفظها وان الكلاينت يعرض البيانات دي بشكل كويس، دي وظيفة حاجتين مهمين، حاجة اسمها الباك اند والفرونت اند. بس دول بقى اللي هنتكلم عليهم المرة الجاية. سلام.